عالم اليوتيوب، يوتيوبر الكترونيك يوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم قدور الهدي من قلب الجزائر. كاين واحد المشكل في لي ملتيمتر شائع جدا، اللي هو يقولوا له ايطالوناج كاليبراسيون. ايطالوناج كاليبراسيون دو ملتيمتر ديجيتال كيما هذا و لي ملتيمتر اونسيان تانيك ايغوي كذلك يقدر يكون عنده مشكل تاع ايطالوناج ويكون عنده مشكل كذلك تاع كاليبراسيون كاليبراسيون. شوفوا كيما هاد الملتيمتر كيما راكم تشوفوا، سي ان ملتيمتر دو لازي واسمو دي تي 9205 ا ديجيتال ملتيمتر. هنا عندي ان كورون بارتيكولي، كورون التيرناتيف. راح نديرو اون بريز، ندير الكاليبر كيما راكم تشوفوا هنا في 720، منطولوش بزاف، نشعل نفيريفي لا طونسيون شحال راهي اون كورون اسي، او في الولايات المتحدة الامريكية يقولوا لها سي ا، كورون التيرناتيف، طونسيون التيرناتيف. ها شوف شحال يعطينا هنايا، راح عطانا، نعاودو نكيلو مليح 181. Je devrais atteindre 220 volts. 181 كما راكم تشوفوا. دوك هذا لازملو ان ريغلاج دو كاليبراسيون. كيفاش نبدا الريغلاج؟ ما نجمش نضرب انا خيط رمل باسكو لو كورون التيرناتيف يتبدل دو طون ا لوتر، طون زون طون يتبدل لو كورون التيرناتيف. ساعات يكون 210، ساعات يكون 220، ساعات يلحق حتى 230 240 في بعض الأحيان. إذا لازم لك ان تري بون ملتيمتر. يفو فيريفي هكذا، شعل هذا ديرو في 700 كورون التيرناتيف، شعل هذا سي ان تري بون ملتيمتر دي إيكغيك 2101. خذ une prise de tension كما راكم تشوفوا هنا. شوف شحال عطاني 201 فولت. اذا معليش نزيدو نتاكدو. طفي هذا، نزيدو نشوفو هذا نديروه في 250 AC ملتيمتر ancien modèle à l'aiguille. هذا الملتيمتر اسمه يوكوغاوا، سي جابوني حر. فوالا هاي لا مارك تاعو كما راكم تشوفوا، يوكوغاوا. هذا ما يكذبش، الملتيمتر هذا ما يكذبش. اذا راني في 250 دير، شوف واش كاين. هاهو كورون راهو كهرباء اسي، راهي 200 202 205 او طلع شويه 205. اذا هذا لازملو طفي، تخليش الملتيمتر شاعل، لازملو كاليبراسيون. قبل ما دير كاليبراسيون دوك نوريلكم كيفاش تحلو، كيفاش لا بروميير ديمارش. يفو دابور فيريفي لا باتري. فيريفي لا باتري تاعو، الى باتري مليحه، حط الفيش تاعو هنايا. تو دابور يفو فيريفي لا باتري. رانا في 5 مينوت ان شاء الله. الفيديو هذا ما يفوتش 15 مينوت بربي ان شاء الله.
il faut pas qu'il dépasse les 15 minutes باسكو على بالك لي فيديو طوال مشكل مع لو تيليفيرسمون في اليوتيوب. الوغ بون قلنا لازم نفيريفيو الباتري هادي، حليناه تو دابور. عزل الباتري، عزلها، عزل الباتري. بالك دير كود سيركوي غير بالعقل. فوالا شوف شحال فيها الباتري هادي. ما يخفالكمش بلي في الكورون في الباتري 9 فولت، الصغير هو البلوس كما راكم تشوفوا والكبير هو المو. اذا ديرها في 20 فولت. كورون redressé, courant continu, pardon, courant redressé, le continu, normalement courant continu, alternatif continu, c'est ça. Alors, شوف شحال كاين 9 فولت 56. إذا البطارية هذه مليحة، نقدروا دوكا نروحوا للكاليبراسيون. البطارية هذه مليحة. كيفاش باش نديرو كاليبراسيون؟ تبعوني مليحة. نعاود نرجع البطارية لبلاصتها كما راكم تشوفوا، وحذاري الخطأ. فهمت كيفاش باش تنحي هادية السيركوي؟ نحيلو هادوك المسامر، ومن بعد انسويت طلع هذا كما راكم تشوفوا، ومن بعد ما كان لا فيس لا والو، هبطو خرجوا غير بالعقل كما راكم تشوفوا. ديكاليه شويه منا، اوك سي بون، يخرج كما راكم تشوفوا هكذا. هنايا لا اله الا الله محمد رسول الله، عندنا 3 بوتونسيومتر كما راكم تشوفوا. جيب البلاستيكه هذه حطها هنا، تعاوننا بزاف هاد البلاستيكه هذه باسكو نو زالون اليمونتي لو سيركوي باش نديرو كاليبراسيون. حط الباتري منا كيما راهي، نجيو لهنايا نشوفو شحال راهي لا طونسيون. انا كيما قسناها من قبيل صبناها ناقصه. بسرعه نعاود نجي لهنا، نعاود نشوف دوكا شحال راهو التيار المتردد كورون التيرناتيف. رانا في 200 لا طلع 700 فولت كورون التيرناتيف، هاو طلع لنا 203. اذا لازم نطلع الكاليبر تاعي 203. ابرونشي هذا هنا، فوالا كومان هذايا الموا ديرو هنايا. مريقل في 700 فولت 750 عفوا، سي با لو ميم ملتيمتر 750. اذا شعل ونجي لهنا كما راكم تشوفوا. نديرو في تيليسيتي، ردوا بالكم لا داعي للخطأ. تيليسيتي راهي اليمونتي، كاين 220 راهي في السيركوي 204. ça n'a pas besoin de ما يسحقش كاليبراسيون. عاود فيريفي بهذا خاطر صباح ريقليتو شويه. علاش ما حبش يعطيني هنايا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طفيه، قصتلو لاطوش هولد هادية يفالي با نقيسها. بون عاود حتى يجي زيرو. اذا او جا زيرو معليش كيل، شوفو شاتك 200 199 200 كما راكم تشوفوا 199 200. الى عطاني لو ميم ريزولتا سا نا با نيسيست، سي با نيسيسير دو لو ديرلو كاليبراسيون. او مليح
205 كيف كيف. تسمى هاد الملتيمتر راه مليح ما يتطلبش كاليبراسيون. فوالا 201 وهنا 202 201 طري بيان ما يسحقش كاليبراسيون. بون معليش نغتنم الفرصة نوري لكم كيفاش ديروا كاليبراسيون. نعاودو نرجعو لا ميم فالور. شوف راك تشوف هاد البوتونسيومتر نطلعو شوية هاو كيفاش ديرلو كاليبراسيون. راكو تشوفو هاد البوتونسيومتر كي يدور دون لو سونس اورلوج ستادير لو ميم سونس كيما لورلوج. راك رايح تزيدلو في لا فالور باش تريكليه. فوالا و لو سونس كونترير دو لورلوج راك رايح تنقصلو في لا فالور. انا حنا نديرلكم ان ايسي تبعو معايا كيما راكم تشوفو. كورون راهو 200. انا راح نديرو لو سونس اورلوج تبعو معايا سونس اورلوج كيما عقارب الساعة. انا راح نزيدلو شوف كيفاش هو يزيد شوف كيفاش هو يزيد هكذا راني ماكسيموم. درك نعاودو نرجعو ندورو لو dans le sens contraire de l'horloge, c'est-à-dire de la droite vers la gauche. نعاودو نحبطو 201 فولت. نعاود نحبط بالعقل وراني نشوف au fur et à mesure وراني ندور dans le sens contraire de l'horloge, ça veut dire من اليمين إلى اليسار من اليمين إلى اليسار كما راكم تشوفوا 18. مازال نكمل أنا حابط 14 9 8 7 8 6 5 زيد حبطو شوية خليه في 202 203 زيد شوية برك زيد شوية برك فوالا 202 203 ملازمش يبان لو 3 باس نعاود نفيريفي هذا بور اتر سور. نعاود نفيريفي هذا لي مليح 201 اذا نحبطو ل 201 نحبطو ل 201 بزاف حبط. هذا هو بما يسمى ايطالوناج كاليبراسيون. فوالا فوالا 200 201 تري بيان. اذا من المفروض درك نديرلو اون غوت تاع لاكول شود هذيك نديرلو اون غوت هنايا باش اون كا دو شوك باش ما يعاودش يديريكلا خاطر حساس بزاف هاد البوتونسيومتر. ونوقفو الفيديو راهي شحال راهي 12 مينوت ولا 13 راهي 13 مينوت. نوقفو الفيديو. اذا هذه هي عملية سكون ابل ايطالوناج كاليبراسيون ديرها خطرة في السنة. et quand ça nécessite le multimètre de étalonner باش ديرلو كاليبراسيون ديرلو كاليبراسيون وتعدلو لي فالور تاعو اكزاكت بحيث البيلا لازم توجور تكون بيلا جديدة. إذا كانت بيلا قديمة تحت 9 فولت une pile épuisée elle peut renverser les valeurs تغلطك تروح في الخطأ. إذا la pile elle est épuisée elle va vous erroner les valeurs. Donc il faut mieux avant de faire calibration assurer que la pile soit exacte. لازم بيلا تكون مليحة بيلا جيدة. وشكرا جزيلا على تتبعكم. إذا أعجبكم الفيديو اضغط جيم وابوني les nouveaux youtubeurs pourquoi pas abonnez à ma chaîne si ça vous plaît les vidéos اللي راني نديرهم لكم تاع تعليم السياقة وريباراسيون الكترونيك. وشكرا جزيلا على تتبعكم وجام ابوني بارطاجي. ميرسي اون فوار سالو تصبحوا على خير ان شاء الله. صحيتو.